كل ما تذاكر اكتر فرصتك في البيع تكتر. البرزنتيشن قبل الكوتيشن، يعني قبل ما تروح تتقدم لواحده البس بدله لو سمحت حلوه، وحط برفان وصلح شعرك عشان تعرف تروح لابوها تقول له انا طالب بنتك، ما تروحش معفن. قبل ما تروح تقول للكلاينت اديني مليون جنيه عشان ابيع لك المج ده ولا ابيع لك البتاع دي، اعرف مين الكلاينت ده، هو شاري ولا مش شاري، هو اشترى فين قبل كده في كومباوندز قد ايه، هو معاه فلوس ولا معهوش فلوس. اعرف كل حاجه. كل ما تذاكر اكتر فرصتك في البيع تكتر. كل ما تركز اكتر وتذاكر وتعرف معلومات اكتر كل ما البيعه تبقى اسهل. كل ما تتعب جدا في البرزنتيشن وتشتغل على البرزنتيشن جدا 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 كل ما البيعه تبقى اسهل. لكن تخش البيعه وانت مش عارف اي حاجه ومش محضر اي حاجه يبقى احمد ربنا لو ما اتطردتش. انا اتطردت يا جماعه وانا ببيع تقريبا، يعني انا عندي 38 سنه النهارده، فانا اتطردت 38 مره تقريبا. اتطردت كتير جدا، واتطردت وانا مدير، واتطردت وانا ايجنت، واتطردت وانا صاحب شركه، واتطردت وانا كل الاشكال. ليه اتطردت؟ لان انا كنت اجريسيف جدا ومش مذاكر، وكان عندي اعتقادات كده ان انا مش محتاج اذاكر. فانا عامل الفيديوهات دي عشان اقول لحضرتك لا، انت محتاج تذاكر كويس جدا. لو جهزت امبارح لبس الجيم هتروح الجيم الصبح. لو جهزت امبارح برزنتيشن النهارده هتعمل النهارده برزنتيشن حلو قوي. لو جهزت امبارح سوات اناليسيز ريليتد بالكلاينت بتاعك هتروح تعمل برزنتيشن مع الكلاينت بتاعك انت عارف فيها انت مين وبتعمل ايه. لو جهزت امبارح وانت بتشتغل في ريل استيت كل معرفتك بالكومباوندز اللي حواليك اللي فاتحين في الساحل بيبيعوا بكام وبيشتغلوا بكام وانت فين من السوق هتعرف تاخد الكلاينت وترد عليه. لو ما جهزتش وعملت فيها 7 البرومبا غير ان انت مش هتبيع، هتاخد على عينك واحتمال كبير قوي تطرد زيي، ولو ما اتطردتش مش هتبيع، ولو بعت هتبيع حظ. فالبرزنتيشن قبل الكوتيشن. لو عجبك الكلام ده اكتب لي كومنتس هنا وتلاقيني بطلع لك تاني كل يوم. صباح الفل.